Bonjour, j'espère que tout le monde va bien. Alors pour aujourd'hui بديت لكم نهاري من الاول. واش درت اليوم؟ الحاجه الاولى مع القهوه تاع الصباح درت ان جو اون بواط تاع اناناس، زدت معاها زوج حبات سيترون، دو سيترون، ودرتهم في البلندر يدوروا فيه رحبه، مع نقولوا واحد الكاس تاع ماء كلاصي بارد بزاف. واللي يبغي يزيد السكر زيد السكر، انا ما زدتش السكر باسكو ديجا لو سيرو اللي يجي في لا بواط تاع الاناناس حلو. هذه هي مع القهوه تاع الصباح، مليح جو ناتوريل في الصباح. الفطور درت دي بات لولدي، درت اوبرجين سالاد، طحنتها مع شويه ثوم وشويه تاع معدنوس وزيت زيتون، ودرت كفته فخوماج زيتون وصاي الله يجعل خير. هذه هي. ومن بعد لابريميدي درت ان بسكوي، هذا هو نديرو ربع حبات تاع بيض مع كاس تاع سكر كوم توجور، ولدي يبغي يعاون، مع كاس سكر فوالا. نخلوهم حتى اللي يولي لو ميلونج كلير، اللي نخبطوهم مليح بالفوي بيدينا، بالفوي مانيوال ولا بهذا تاع البيتران ولا بال قولوا لي الباتور الكتريك، اي حاجه. ودرك زدت كاس تاع حليب يكون دافي ماشي بارد، نخلطو كلشي في رحبه، ونديرو كاس غير ربع كاس موان كار تاع زيت، وكاس غير اللي نعبرو به مع الاول نعبرو به كلشي، والزيت نديرو غير بشويه ما نديروهاش ضربه واحده. فوالا كيما راكم تشوفوا، حاجه خفيفه تاع بالخف القهوه تاع العشيه. فوالا حتى اللي نكملوا الكاس. نديرو ان ساشي تاع لا فاني سكر، اون كويير تاع كونفيتور تعطي ان غو شباب في البسكوي. فوالا كيما راكم تشوفوا، حاجه ساهله فريمون ساهله. فوالا درك المكونات اللي يسحقوا باش نديرهم بالبيتران ولا بالباتور سي بون، كملت معاهم. درك تستعمل الفوي، درك نستعملوا الفوي. نزيدو لا فارين. لا فارين هي لا روسيت فيها 3 كيسان، انا توجور ندير 2.5 ونشوف الا خاصني داك النص نزيده كاع، ولا ما خصش هذاك النص سا ديبون كل فرينه وكيفاش. وبيان سور توجور نقول لكم البسكوي ولا اي حاجه غاتو باش يخرج لكم مليح صفوه كيما راكم تشوفوا، ديروه في حاجه وغربلوه. نديرو 2 ساشي تاع لوفور، هذا وائل كيما راكم تشوفوا راه يعاون فيا. هكا نغربلو لا فارين بيان سور مليح مع 2 ساشي تاع لوفور، تقدروا ديروا غير ان ساشي دمي با اوبليجي 2، ونخلطوا مليح اي سي تو. نزيدو مع لا فان نزيدو اون كويير ا سوب تاع خل، اللي عندها الخل الابيض خير، انا ما عنديش درت الاحمر. فوالا غادي نزيد شويه باسكو قلت لكم كل فرينه وكيفاش، سا ديبون لا تيكستور تاع الفرينه اللي عندكم، سا ديبون لا كاليتي تاع الفرينه اللي عندكم. انا اللي عندي ما درتش 3 كيسان، درت 3 كيسان غير ربع. فوالا هذه هي لا تيكستور اللي نسحقها كيما قلت لكم. نديرو مغرف تاع فينيغر فوالا، نخلطوها مليح ونديروها في المول. والفور بور لو فور نشعلوه ا 180 دوغري، نخلوه حتى يحمى مليح قبل ما نبدو كاع نوجدو في لاباط، نشعلوه ونخلوه يسخن مليح. الوغ لا كي نكملو هنايا ونديرو في المول باش ندخلوه، كي ندخلو المول تاعنا نقصوا له حتى ل 140 دوغري، انا درته اليوم 150.
كما قلت لكم 150 دوغري. وهذيك الحبه تاع الليم راني دايرتها باش تطلق ريحه شابه في الفوق باسكو نقيته اليوم بلو برودوي. اي فوالا دروك خرجته، شوفوا كيفاش خرج، كيفاش يجي طالع، يجي ما شاء الله. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. درك نوجده في طبق التقديم ونوليكم. اي فوالا هذا هو ابخي اللي وجدت. درت لها غير شويه تاع كونفيتور من الفوقه وشويه تاع نواه كوكو. غير بغيت نقول لكم باللي كي ديروا لا كونفيتور الداخل وديروا الخل تولي فونسي من الداخل، ما تقعدش كلير. شوفوا بالك غادي تروماركوها، جو نسي با ليكليراج الا تشوفوا مليح ولا غادي تولي جوغ مارون شغل فارين كومبليت خدمها، بصح انا خدمتها فارين نورمال. الوغ كي جو بريفير ديروا الخل الابيض باش ما تولي لكمش فونسي كيما هكا، باسكو عارفين الخل الاحمر يطلق كولور. فوالا سينو تقدروا ما ديروش كاع الخل، با فورسيمون ديروه. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم، وان شاء الله نشوفوا وصفه واحده اخرى. و ابري جو في ايسيي تاني نوريكم واش درت اليوم. لو ديني تاعي راكم عارفين انا حشايه توجو خفيف، ما نديرش صوالح بزاف. اي فوالا بونسوار، ان شاء الله تكونوا بخير. هذا هو الديني تاعي. درت اون سوب سالاد فيرت، جو دابريكو و بوم دو تير سوتي، فيوند هاشي، وانا نبغي لي كورنيشون والزيتون. هذا هو ابخي الحشا توجور لا تيزان ولا هذا الكبير النعناع لو تي تاع ليبتون. فوالا بيان سور نزيد معاهم ما نقولش اون كويير دو ميل باسكو انا ندير بلوس، الوغ نديرو دو ميل معاه. فوالا ونشربوا لاتاي تاعنا سخون ونروحوا نرقدوا. هذه هي لا جورني تاعي تاع اليوم. ان شاء الله تكون عطيتكم ايدي تاع واش ندير واش. هذه هي وهران في الليل. شوفوا وهران كيفاش راهي خاويه تصفر، راهي تشف. وهران العروسه، عروسه الغرب، شوفوا كيفاش راهي خاويه. ان شاء الله ربي يرفع علينا هذا الوباء وتعاود تولي وهران كما كانت. هذه هي ان شاء الله نكون نفحتكم في هاد لا جورني وشفتوا انا كيفاش نهاري يفوت. عطيت لكم ابوبري، ان شاء الله بلو تار نولي نزيد اوتر شوز. تصبحوا بخير والى فيديو اخر وصفه اخرى ان شاء الله. باي باي.